السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد في نهار جديد. غنحاول ن partager معكم شي معلومة جديده. حاولوا انكم تابوناو ليا في القناة باش ديما ن partager معكم الجديد وشي حاجة اللي جديدة ان شاء الله. لا بدا تابوناو عند الشخوص. الله يحفظك. انسان متألق. متالق. الله يكبر بك العز. هادشي اللي كاين اخوتي، تابعوا معايا الفيديو، راه شي حاجة اللي زوينة جاية ان شاء الله في هذا الفيديو. المهم غادي نحاولوا ان شاء الله غادي نهضروا في هذا الفيديو على ال chevaux jonquière. انتم الاخوان كما كتشوفوا هذا هو ال chevaux ديالنا. جابوا لي ال client قال لك عنده المشكل، ال chevaux ما كيشعلش بمره، البريكه ما كتضربش. حاولت انني نتيستي ال switch خدامه، وتيستيت يعني التساروت خدامه مزيان ما بيهاش حتى مشكل، وتيستيت الترموستا حتى هي المشكل ما فيهاش. غادي نحاولوا ان شاء الله الاخوان نشوفوا les membranes، حيت هذيك الترموستا الدور ديالها هو انه الا كيسخن ال chevaux كيحبس. ودابا ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نشوفوا les membranes، وهاد السارد اللي كتشوفوا ان شاء الله حتى هي غادي نحاول نبدلوها حيت هي مهرسه. ولكن على اينا الاخوان غادي نحاولوا نحلوا ال groupe ديالنا، نحاولوا اننا نشوفوا les membranes واش مازال خدامه مزيان ولا ما خداماش، حيت غالبا المشكل غادي يكون فيها حتى هي. انتم الاخوان غادي نحاولوا نحيدوا هذا ال groupe هذا. عندنا هذا ال vis هذا الا كيبان لكم، ها واحد وواحد اخر من هذا الجهة. ها هو الاخوان من هاد الجهة الاخرى. قبل ما نحلوهم كنحاولوا نحيدوا هاد ال frein هذا. هاد ال frein من هنا في هاد البلاصة، غير بشوية علينا الاخوان، حاول ما امكن ما يتحيدش من بلاصتو. كنحاولوا نجبدوا هاد النحاس غير بشوية. نتوما الخوت حيدناه. من بعد ما حيدنا هذا غادي نحاولوا نحيدوا ال groupe ديالنا. كنحلوا هاد ال vis الاولاني، وكنحلوا هاد الثاني. كما كتشوفوا معايا les membranes كتبان هابطة. غنحطوا هذا الجنب الاخر. هانتوما الاخوان هذه هي les membranes، يعني عيانه. هانتوما مسديه وفيها ال calcaire. هذا ال ressort هذا حتى هو كيبان يعني محنك شوية، غادي نحاولوا ان شاء الله نسرحوه حتى هو. جبنا معنا les membranes جديدة، ها هي، يعني واحد النوع اللي هو زوين والماركه originale، تقريبا كدير في الدروري 15 درهم. المهم الخوتي كاين الفرق بزاف ما بين الجديدة والقديمه. غادي نحاول انني نحيد هاد القديمة وغنديروا هاد الجديدة في بلاصتها. غادي نحاولوا نحطوا les membranes في بلاصتها تكون مقاده. ونحاولوا نشوفوا الجناب مزيان واش مقادين. وغادي نردوها كما هي كما كانت شوية علينا. هانتوما الخوت غادي نحاول نردو جوج الحديدات اللي حيدنا. انتم الاخوان ركبنا ال chevaux ديالنا في بلاصتو كما كتشوفوا. غادي نخدموه ان شاء الله دابا وغادي نشوفوا النتيجة. حتى هاد الساروت كانت مهرسه لي، دابا راه بدلناها ما بقاتش صالحه حتى هي، كانت حتى هي كتقطع الضو يعني تهرسات، حاولنا نبدلوها حتى هي. غادي نحاولوا اننا دابا نجربوا وتشوفوا التجربة الاخوان. غادي نطلق الماء. انتم اخوان كما كتشوفوا ال chevaux شاعل اللهم بارك. هنا كتنقص العافية وهنا كتزيد طبيعي. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو. غادي نحاولوا اننا نردوا ليه ال design ديالو ان شاء الله. هادشي اللي كاين اخوتي. تابونوا لي في القناة، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. غنتلاقاو بمعلومة جديدة وبزاف ما يتكلم في هذا المجال اخوتي. المهم بارطاجيو واشتركوا في القناة. تحياتي لكم.